أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان يا أيها الإنسان يا أيها الإنسان يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين. وما أدراك يوم الدين وما أدراك ما
الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله والأمر يومئذ لله صدق الله العظيم صدق الله